في البداية يعني نريد أن نتحدث عن عملية الانتخاب وكيفية تأمين مراكز الاختراع التي قمنا بتأمينها خلال الشهر الماضي، وبناء على تعليمات من وزارة الداخلية بشأن إعداد خطة أمنية لتأمين مراكز الاختراع داخل اختصاص مديرية أمن البيضاء، حيث تم تأمين أكثر من 45 مركز، وتم تهيئ مناخ ممتاز لتوزيع البطاقات على الناخبين داخل اختصاص مديرية أمن البيضاء. انتهت هذه العملية، عملية توزيع البطاقات، في جو آمن، لم تسجل أي عملية اختراق. تم تكليف ضابط و10 أفراد من مديرية أمن البيضاء والدعم المركزي، وتم التأمين لفرع الإدارة العامة للبحث الجنائي. كل مكونات وزارة الداخلية شاركت في خطة قمنا بإعدادها، وتم تأمين هذه المراكز، ونحن على استعداد لاستكمال المشوار وتأمين مراكز الاختراع حتى يتمكن المواطن في مدينة البيضاء وضواحيها من إدلاء بصوته في جو آمن، سواء في انتخابات مجلس النواب أو انتخابات رئيس الدولة. بالرغم من نقص أو انعدام الكثير من الإمكانيات، إلا أن رجال الأمن كانوا في الموعد في الخطوة الأولى، وهي تأمين المراكز وتوزيع البطاقات. لا يسعني إلا أن نحييهم. كذلك نتمنى لليبيا الأمن والأمان، وأن نحن نصل إلى المراد، وهو أن يقوم المواطن في مدينة البيضاء بإدلاء بصوته هو آمن مطمئن. تحية للجميع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.